هو بدا يضحك، قال لي نطلب منك حاجه وحده، هز الكم ديال التريكو ديالك ووريني البرا ديالك. وانا نهز الكم وانا نوريه البرا. هو يتخلع، ما بان ليه لا كونتور لا كود لا والو. هو يقول لي ما يمكنش، ما كاينش شي واحد ما عندوش كونتور ديالو في البرا ديالو. وانا نقول ليه ما فهمتش علاش تدوي ليا، ولكن الحاجه الوحيده اللي تقدر تقول ليا بين عندك 60 عام ولا 65 عام، وبين فيك تكون عشتي في 2020، دونك تعاود لي شنو طرا من 2020 حتى لدابا باش نفهم شنو طاري. قال لي في الاخر ديال 2021 غيتبدل العالم كامل، ولكن انت جاي من 2020 غادي تعرف بلا ضربات واحد الجائحه سميتها كوف 47. في الاول ما كانتش تقتل عباد الله بزاف، تقتل ديزون واحد 1% ديال لا بوبولاسيون، ولكن لابوا ديال العالم كاملين بداو تيتسابقوا باش يخرجوا اللقاح لهاد الجائحه هادي. وفي الاول ديال 2021 غادي يخرجوا 10 ديال لي فاكسان ويتيستاو في عباد الله كاملين، غيلقحوا العالم كامل. ولكن بعد 8 شهور بقى هاد الكوف 47 تيقتل عباد الله واخا دارين الفاكسان، حيت كانت تميته وهادوك 10 لي فاكسان ما بقاو صالحين حتى شي حاجه. في الاخر ديال 2021 واحد لابو سميتو تريتون ميريكاني غيخرج واحد اللقاح تيقضي على الامراض كاملين، ومنهم هاد الفيروس ديال كوف 47. وعاوتاني غيلقحوا الناس كاملين بهاد الفاكسان هذا، والناس غيعرفوا من بعد بلا خاصهم يديروه كل عام، واللي ما داروش تيموت. هو يقول لي العالم تبدل بزاف، ما بقاش كما خليتيه، ولا فيه اولد يو اس هي الاوروب ونيو يو اس هي الامريكان. قال لي لافريك ولازي ما بقى ساكن فيها حتى شي واحد. قال لي في 2025 ناض صداع بيناتهم، والامريكان يتحبس تخيطوا على لافريك وعلى لازي، وماتوا الناس كاملين بعد عام. دونك لافريك ولازي ولاو عا صحاري وغابات تيستعملوهم باش ياخذوا منهم الثروات ديالهم، وما ساكن فيهم حتى شي واحد. وقال لي في الاوروب ولا في الامريكان ما بقاوش الدول، كاينه دوله وحده هي يو اس ا، والشاف ديالها هو تريدون، كان هو الديريكتور ديال هذاك اللابوراتوار اللي خرج هذاك اللقاح تريدون في 2021. هو يقول لي في هذا العالم اللي عايشين فيه ما بقات فيه شي حاجه سميتها الفلوس. تخرج تخدم 8 السوايع وتيخلصوك 8 السوايع ديال النعاس، تيزيدوهم لك في لاجوج اللي عندك هنايا في البرا ديالك. دونك كلشي اوبليجي يخدم باش يربح السوايع ديال النعاس، ولا ما خرجتيش تخدم تقدر تموت بعد سيمانه ولا جوج بقلة النعاس. وقال لي بالنسبه للماكله واللبس تيجي الدرون يوميا تحتنا الوجبات ديالنا، وترجع كل شهر باش نعطيو الحوايج القدام وتعطينا حوايج جداد. دونك ما تنضربوش حسبه للماكله واللبس، الحاجه الوحيده اللي خاصنا نخدموا عليها هي السوايع ديال النعاس ديالنا. وقال لي هنا في نيويورك كاينين بزاف ديال الناس لاباس عليهم، عندهم شي 250 مليون ساعه ديال النعاس في الكونتور ديال البرا ديالهم. دونك ني تيموتوا تعطيهم لولادهم ولا الفاميلات ديالهم، هادوك عمرهم ما تيخدموا، دونك عايشين السعاده. هو يعري لي على البرا ديالو وانا نشوف النمره 16، قال لي باقا لي 16 ساعه ديال النعاس، يعني كل ليله خاصني نعس 4 ديال السوايع باش نجيب نهار السبت هو نهار ديال الخلصه. كان تيهضر معايا وتيشوف في المكانه ديالي، هو يقول لي بغيت نسولك واش هذيك المكانه ميكانيك ولا ديجيتال دايره انت بحال الميكانيك بحالك؟ قلت له هذه مكانه ميكانيك جايبها معايا من 2020. هو بقى يشوف فيها، قال لي هذيك المكانه ساويه بزاف هنايا في 2040، ما بقى حتى شي واحد عنده بحال هذيك المكان، ولا دينا لدي بوتيك ديال الكونتروبوند تقدر تجيب لك 1000 ساعه ديال النعاس. وانا نشوف فيهم نضحك، قلت له انا ما عنديش مشاكل ديال النعاس، ما عندي لا كونتور لا والو، وكما قلت لك جاي من 2020، ولكن الا بغيتي هذه المكانه نقدر نعطيها عليك. الحاجه الوحيده اللي نطلب منك هي نريح معاك هنايا ونطوندو على ما نلقى راسي شي حل. ترجمات لي واحد السعاده في وجهه وما تيقش، وانا نحيد المكانه من يديا وانا نحطها ليه فوق الطابله، قلت لي هذه المكانه ديالك دابا. بقينا تنهضروا شي 3 ديال السوايع وجات الوقيته ديال النعاس، هو يديني لا شومبر ديالي، قال نعس على خاطرك، انا غنفيق من هنا واحد 4 ديال السوايع ونحاول ما نديرونجيكش. وانا نقول لي عطيتك واحد المكانه قلتي لي ساويه 1000 ساعه ديال النعاس، ناس مع راساتك هاد الليله، وغدا الصباح ني نفيقوا نمشي انا وياك للبوتيك وبيعها وخذ هذيك 1000 ساعه النعاس وعيش الحياه. بالي عاوتاني فرح في وجهه، كان خايف نرجع للقرار ديالي وناخذ المكانه، وانا ناكد ليه بلي المكانه ولات ديالو، ومشينا نعسنا حتى 10 ديال الصباح. غد لي غنوض مع 9:30 ديال الصباح، حيت سمعت شي تقرخي في الكوزينه،
ملي خرج من البيت غيبان ليا جوزيف هو هذاك السيد اللي استقبلني في دارو. كان تيوجد في الفطور، يلا جاب لي الدرون الباكي ديال الفطور ديالو فيه الخبز والزبده ولي كوك والقهوه. كان وجهه فيه بزاف ديال الحيويه والنشاط. قلت ليه باين عليك فرحان بزاف هذا الصباح هذا. هو يقول لي اول مره غادي نعس 8 ديال السوايع، ماشي 4 سنين ولا شي 5 سنين. هادي قال لي الماكسيموم اللي كنت نعست هي 5 ديال السوايع. قال لي تندوز حياتي كامله تنيكونوميزي في السوايع ديال النعاس. هو يقول لي جاسبر ما رجعتيش في كلمتك على المكانه، حيت كما شفتي باقي ليا 8 السوايع في الكونتور وباقا اونكور 3 ايام. قلت لك المكانه ديالك غنفطروا ونخرجوا نبيعوها. تمينا غادي في الشوارع ديال نيويورك توصلنا لتايم سكوير فين كاين هذيك البوتيكه تيشري اي حاجه قديمه وعندها الفالور وتيصرفها لعباد الله بسوايع ديال النعاس. كانوا الناس غادي مشويه عليهم وما كاينش هذاك الجرا والغوات ولا سيران اللي شفت البارح بالليل. غادي ندخلوا للبوتيكه ديالنا وبالدخله واحد الراجل شارف غايقول لهذاك جوزيف قلت لك سير في حالك وما تبقاش تجي عندي، ما تنديروش كريدي في الدار هادي. وجوزيف ما زادش مع الهضره، هو جبد لي المكانه ويوريها لي. وهذاك الشارف مشى تيجري يسد الباب وهبط واحد الريدو وقال لنا تبعوني. مشينا للاريير ديال البوتيك وكانت واحد الطويبله وحنا نريحو. هو ياخذ المكانه وبقى تيكزاميني فيها بزاف بحال شي اورلوجي ولا شي واحد تيصوب الساعات ويتاكد بلا ميكانيك، يعني ماشي شي كوبي ولا شي حاجه. هو يقول لي شحال بغيتي فيها؟ هو يقول لي جوزيف بغيت فيها 1000 ساعه ديال الناس. قال لي نعطيك فيها 500. وجوزيف هو ياخذ المكانه وقال لي يلا نمشيو في حالاتنا. هو يتلاح عليه هذاك الشارف شدو من يديه قال لي جلس نهضروا. بقاو تيتزايدوا هو وياه في الثمن وجوزيف ما عتقوش، كان عارف لا فالور ديال هذيك المكانه يقدر يصرفها فاسيلمون ب 1200 ساعه ديال الناس. هو يقول لي هذاك الشارف اوكي ولكن عزل الباك اللي بغيتي، يا اما تاخذ 1000 ساعه الظلمه ما كاين لا احلام لا والو، بغيتي الباك الثاني فيه احلام زوينه ولكن فيه 700 حلم، وبغيتي الباك لوكس فيه الدريات كل ليله غادي تحلم باحسن دريه في العالم. هو بقى يشوف فيه جوزيف قال لي عندي 63 عام ما عندي لا ندير لا دريات لا والو، عطيني باك تاع الظلمه 1000 ساعه. وهذاك الشارف يحل واحد التيروار صغير ويجبد واحد البيستولي ويلصق واحد لابيس في البرا ديال جوزيف ويتبان ليا لي زور دو سوماي غادي تيطلعوا حتى وصلت ل 1800 8 السوايع اللي كانوا بقاو ليه البارح. ملي كنا خارجين من هذيك البوتيكه كان جوزيف فرحان تيحس براسو لاباس عليه وعارف راسو ما غاديش يخدم، عنده بزاف ديال السوايع ديال الناس مكركرين في يديه. كان قدامنا واحد البيلدين كبير بقيت نشوف فيه وفيه واحد الطابلو ديجيتال مكتوبه فيه بزاف ديال السميات ديال الناس شي 250 واحد ولا 300. وانا نسول جوزيف قلت شكون هاد الناس هادو؟ هو يقول لي هاد الناس اللي تشوف خدموا بزاف هاد الشهر هذا وجمعوا بزاف ديال السوايع ديال الناس، وني تكون من الاولين تيحطوك في الطابلو بسمي عليه الطابلو ديال الطوندونس، ولا طلعتي لهاد الطوندونس 20 مره تدوز للنيفو 2. وانا نقول ليه شنو هو النيفو 2؟ قال لي تتولي في النيفو 2 حياتك تتولي زوينه، تيوليو عندك لي شين ماشي بحال ديال النيفو 1 ولا خدمتي تتخلص تريبل ولا 4 المرات لي زور ديال السومي على واحد في النيفو 1. قال لي والحاجه المهمه هي انت تكون نيفو 2 ما تدخلش لدارك مع الكوفر فو مع 8 العشيه، تبقى سهران حتى 3 الصباح. هو يقول لي ما كرهتش شحال هادي نكون نيفو 2 نتهناو شويه من هاد التماره، ولكن مع لاش كما تتعرف ما يمكنش نخدم بزاف باش نكون مع هاد الناس في الطابلو. قال لي هاد الناس كاملين تتشوفهم معلقين ما تينعسوا ما والو، تيضربوا تماره وتيغارديو هادوك لي زور دو سومي. بيان سور غيكونوا دي جون، انا فلاش ديالي ما يمكنش نخدم 24 ساعه على 24 ساعه وما نعش. دوزت 3 شهور مع داك جوزيف ما عندنا ما يدار، نعاس تنخرجوا بالنهار وتيبدا يعاود لي الشونطره من 2000 حتى 2040 تنديروا الحوايج زوينين بحال شي واحد لاباس عليه. كانوا عنده السوايع ديال النعاس بزاف في يديه، وسيرتو كان عندي واحد سمارت فون حتى هو كان مطلوب، دوك كنت عطيته ليه وعطاو فيه 4000 ساعه ديال النعاس. دوك كان فرحان هذاك جوزيف تعيش بحال شي واحد لاباس عليه. واحد الليله كنا في دارو تنتفرجوا في واحد الفيلم، وكما العاده مع 21 غاينوض ويقول لي غنمشي نعس. بالنسبه لي النعاس بحال شي دسار مش حاجه ساكري، عمرو ما نعس السوايع اللي كان باغي ينعسهم، هو يمشي في حالاتو. بقيت نتفرج حتى شي 11 ونص الليل ولا 12 ديال الليل وانا طفيت التلفازه وانا نوض وانا نمشي لبيتي. يلا تخشيت في الناموسيه ودرت عليا لاكويت وانا نحس بالعروقه ديالي تتقلاصاو.
حليت عينيا وانا لقاتك ديبورا قدامي تضحك، والصوت ديال السكانير يلاه تيطفى، وانا نسولها قلت لها شحال وانا ناعس، قالت لي ربع ساعه كيما صحابك كاملين، ولكن انت خاص تمشي معانا، خاصنا نسولوك شي اسئله. تميت غادي تابعها وهي تدخلني واحد البيرو وسدو الباب تما بالساروت، وبقيت نشوف من الجاج. من بعد واحد ربع ساعه هو يبان لي واحد الراجل شارف فشي بروفيسور كبير، وموراه كاينه ديبورا، وموراه كاينين شي 3 ولا 4 ديال لي سيونتيفيك. هو يدخل عندي البيرو بقى تيشوف فيا ومتعجب، هو يقول لي سميتك؟ قلت ليه سميتي بان. قال لي من اليوم سميتك لاجون انيغما 01، الميسيون ديالك غتقتل واحد سميتو تخيدون. هو يلوح ليا يديه، هو يقول لي بيانفوني دون البروجي ارتيميس. تنشوف هذيك السيونتيفيك ديبورا كانت هازه الكونطرا ديالي والشاك، وهي تقطعهم وهي تلوحهم في واحد الطارو ديال الزبل.